السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سالي من قناة سالي أشرف. وحشتوني جدا جدا وبحبكم جدا جدا، يا رب ما يحرمنيش منكم ولا يحرمكم مني. النهاردة أنا هكلمكم من ورا البوتاجاز، تنظيفات العيد بقى، الحاجة اللي هي ما بنعملهاش إلا من السنة للسنة. بصوا الجزء ده، أنا هنا كده خلصت الجزء ده. بصوا، تعالوا بقى شوفوا الجزء اللي لسه عايزين نعمله، اللي هو تحت الحوض أهو. تعالوا هنا، استنوا نجيبوا الإضاءة. بصوا، ايه رأيكم في الكلام ده؟ ده كده تحت الحوض، تحت الغسالة. انا خلصت الجزء. بصوا الدهون عامله ازاي، طبعا باينه. وورا البوتاجاز نفس النظام. انا خلصت الجزء اللي ورا البوتاجاز. هنيجي بقى نشوف هنعمل في الكارثه السوداء برضو اللي ورا الغساله دي، اللي هي ما بتتنضفش بصراحه غير من السنه للسنه اهي. ماشي، طبعا باين المنظر. اول حاجه هقول لكم انا هنضف بايه. اول حاجه بصوا معايا كده، طبعا كلافزات وكمامات عشان هذا المنتج الفظيع جدا اللي هو الباور. ماشي، ده اسمه كمان باور بلس. بصوا هنعمل ايه، هنرش كده كل المنطقه دي. بصوا الفرق بين المنطقه اللي لسه ما اتنضفتش. الحاجات دي على فكره ورا الغساله وورا البوتاجاز، يعني مش باينه اساسا ولا ايدي بتطولها. بس بصوا بقى ورا البوتاجاز الجزء اللي نضفته، بس انا عشان دخلت البوتاجاز هوريكم برضو هنا. بعد ما انضف هنرش باور كويس جدا، هنغنغ المنطقه اهي. انا باخد حته حته كده، نشيل البوتاجاز وننضف وراه، ونشيل الغساله وننضف وراها، حاجه حاجه اهو. السيراميك كله نرشه، والارضيه كلها نرشها من باور. بس بلاش الباور ده على الستانلس عشان بيبوظوا. ماشي، هندعك بقى بايه، بدي. بصوا ليفه مواعين اهي، مستهلكه بعد ما بنستخدمها وخلاص، مثلا تقعد اسبوع ولا حاجه على الحوض. ما احب اغيرها بركنها عشان اثناء التنظيفات دي استعملها. وبعدين اللي هي الليفه اللي فيها سلك اهي، يا رب تكون واضحه عندكم دي. وبعدين هندعك بقى. بصوا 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 السيراميكا دي من السيراميكا اللي جنبها مثلا، طبعا الفرق واضح. بصوا دي من دي في كلمه على طول. الدهون بتتشال قوي جدا الباور ده. هنكمل بقى المنطقه كلها وارجع اوريكم برده في الشكل النهائي بعد ما ننضف الكارثه دي كمان، عشان الحاجات دي كلها بصوا الدهون لازقه، لازم تدعك كويس بالسلك. هخلص وارجع اوريكم المنظر النهائي بعد التنظيف. كده خلصت. بصوا ورا الغساله اهو، ورا الغساله كده، وادي الارض اهي. شفتوا الفرق اهو كده بالمنظر ده. وعملت بنفس الطريقه ورا البوتاجاز. كده فاضل ايه، الجزء اللي تحت الحوض. في هنا الباستيلا دي حاطه فيها حاجات ومنظفات وكده، وفي طبعا الفيبا والكلور، يعني بعض الحاجات اللي تخص المطبخ، والحاجات اللي زيها اللي تخص الحمام سيبها هناك في الحمام. فالحاجات دي بتبقى سهله تحت ايدي ان انا اشيلها وانضف تحتيها، فمش هيكون بنفس الكارثه اللي كانت تحت الغساله والبوتاجاز. خلاص، بس ادي الشكل. هنرجع بقى الغساله مكانها وننضف كمان تحت الحاجات اللي تحت الحوض بقى مباشره، ونرجع نشوف الشكل العام. وده كده اهو المكان اللي تحت الحوض مباشره اهو. هنا ده ما بيبقاش متوسخ قوي، لان ده الباستيلا وحاجات الفيبا وكده زي ما قلت لكم بتبقى سهله ان انا اشيلها وبنضف تحتيها دايما المكان ده. خلاص، بس كده نشوف بقى المنظر العام. بس كده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا وخلصنا التنظيف بتاعنا. ناخد بقى الجولة، اوريكم انا عملت ايه. اول كده ما دخلت المطبخ، في عندي ايدي الشمال الرشاقة حاطة كده عليها بقى الفوط، بستخدمها طبعا. في المطبقية اللي فيها التوابل او الارفف التوابل دي، انا حطاها على طول فوق البوتاجاز عشان تبقى قريبة من ايدي الاستعمال. وهنا اهو طبعا غيرت الفويل بتاع البوتاجاز وخليته زي الفل. والسيراميك كله لحد فوق لحد السقف طبعا كله خلاص بقى زي الفل اهو.
في كل الاماكن. وهنا الاماكن بقى المضيقه كلها بقت زي الفل اهي. تمام. وهنا في برضو المنطقه دي كانت بتضايقني جدا لان ما كنتش بعرف اطولها، ما اعرفش اساسا البلاوي الزرقاء اللي جت تحت البوتاجاز وتحت الغساله دي دخلت ازاي مش عارفه. ده غير طبعا وراهم كان في دهون، كميه دهون على السيراميك فظيعه. وادي كده اهو الحوض الحمد لله يعني دايما نضيف عشان ايدي فيه، وقبل ما اطلع من المطبخ الحمد لله حطوا لي فيه حاجات، ده اساسي. حاطه حاجات بسيطه كده على الحوض يا دوبك بس الفيبه عشان المواعين، وميه بكلور في البخاخه دي، والشاور جيل بس عشان الايدين كل شويه، وعلبه وليفه وسلكه، حاجات بسيطه قوي. وساعات بشيلها. وفي هنا عندي على الحيطه اللي فوق البوتاجاز والحوض دي شباك كبير جدا، غسلته برده ونضفته وخليته زي الفل. هو مدهون رصاصي، ما اعرفش ازاي. انا يوميا كنت قايله والله وانا بودع الراجل يدهنهولي ابيض او احمر، دهنهولي رصاصي، بس ماشي ما اعترضتش يعني، مش بحب اضايق العمال. وهنا عندي اهي الغساله طبعا بالكفر بتاعها اهي، وانا حاطه كمان عليها مشمع عشان قريبه من الحوض برده ما يجيش عليها ميه، وحاطه عليها مفرش، وبحط فوقيها كده ساعات ايه الصواني الكبيره قوي الضخمه. وجينا هنا اهو تحت الحوض برضو الدنيا زي الفل، ومفيش برضو حاجات كتير غير يا دوبك البرسيل جيلت الغسيل وكلور وديتول وحاجات بسيطه كده يعني، والعلبه اللي فيها السلك، والبستيله دي برضو فيها شويه المنظفات الزياده بقى، خزين منظفات بتاع. تمام. هنا بقى الاستغلال كل شبر في المطبخ. انا بحب اعلق قوي الحاجات على الحيطه كده جنبي، تبقى قريبه من ايدي في كل مكان، الف كده اخد حاجه الف كده اخد حاجه اهي. الحاجات الاستخدامات برضو اليوميه كلها كده معلقاها على الحيطه هنا جنب الحوض. في هنا مثلا عامله الرف الدورين دوت للمشروبات. في هنا بقى عايزه اوريكم الستاند ده تحفه تحفه تحفه. ماشي اهو جاهز كده، بتركبيه وبتشتريه بعدد الادوار اللي انت عايزاها وبتركبيه. هو لسه مكركب شويه عشان لسه طبعا غسل مواعين برده وعامله حاجات كده، فلسه ما شلتش الحاجات اللي فيه كلها. بيبقى في حاجات بسيطه قوي برده للاستعمال اليومي، بس ايه انا لسه الحاجه بتتصفى فما شلتهاش. هنا حاطه بتاعه المعالق والشوك وكده اهي، مش حاطاها على الحوض، حاطاها هنا برده في الاستاند. وتحت خالص حاطه البصل والبطاطس، بس ايه لسه برده كنت جايباهم من شويه فلسه في الكيس ما طلعتهمش اهو. ده كده المنظر الجزء اللي تحت كله. وهنا كشاف عشان لو لا قدر الله النور قطع ولا حاجه، بس هو نادرا طبعا ما يعمل كده عندنا هنا، الحمد لله الحمد لله تشهد يعني بستخدمه. وهنا برضو اهي المجات، مش عارفه لسه كنت غاسله مجات كتير مش عارفه راحت فين، غالبا اتاخدت يشربوا فيها حاجات. وهنا في عندي شباك كده في المطبخ برضو بيبص على الريسبشن بره، حاطه في ظهره النيش، مش سايباه مفتوح كله، لا سايبه حته صغيره كده بس مفتوحه منه، بس في ظهره في نيش بتاع السفره. وبس كده حاجات برضو بسيطه هنا للاستخدام اليومي. العلبه الزرقاء دي فيها خلصت، كانت بتاعت حاجات للجيم وخلصت، فحاطه فيها اكياس السندوتشات بتاعت المدرسه، وفي شيكر، في برطمان عسل، دي برضو بحط فيها العسل. البرطمان العسل ده بفضيه في بتاع عشان تبقى ببسبوس كده تعمل في الساندوتش على طول. يعني في ثبت فيه مثلا شويه خضروات بسيطه. هنا في توابل كنت لسه جايباها برضو لسه ما حطيتهاش في البرطمان بتاعتها، هحطها دلوقتي. هنا بصوا لسه بقول لكم مجات غسلها مش عارفه خدوا شربوا فيها ايه. ماشي، قبل ما الواحد بيطلع من المطبخ بيكون فيه مواعين. وهنا حاطه برضو مطبقيه اللي فيها شويه اطباق كده خفيفه للاستخدام برضو اللي هو اليومي اهي، حطاها هنا عشان ملهاش مكان فوق الحوض. بس ده بالنسبه للجزء اللي تحت. وهي حاطه تحت الباسكت. بس فوق بقى كله بقى بصوا هنا برضو زي ما بقول لكم احب كل الحاجات كده تبقى متعلقه حواليا كده، معلقاها بطريقه كده في جنشات في الخشب من تحت اللي هو كده اهو، اي حاجه بس. تمام. فوق بقى كله متقفل لحد السقف اهو. الدواليب بقى دواليب المطبخ بقى عادي متقفل لحد السقف فوق خالص اهو، اهو كده بالشكل ده بس. ودواليب المطبخ برضو لسه ما غسلتهاش على فكره، بس هي انا عاملاها طريقه هبقول لكم عليها بعد كده في فيديو تاني، ازاي تفضل بتلمع حتى لو مش من غير ما تغسليها، تفضل بتلمع كده على طول معاكي عرض مستمر. الخشب عمره ما يتطفى، ده يمكن بقالي حوالي 4 5 6 شهور ما غسلتوش، بس برضو زي الفل اهو بيلمع زي ما انتم شايفين كده قدامكم. بس عايز يتغسل برضو طبعا ايه يعني زياده توكيد، هغسله ان شاء الله اليومين الجايين. ودي تبقى نهايه الفيديو بتاعنا.
لو عجبك بقى الفيديو، وفرشنا الاول كمان برضو في الارض البديل اهو، بعد ما خلاص خلصنا تنظيف وتسيير، فرشنا بقى ايه، التطبيق الصغيره دي، قطن زي السجاده، زي اسمه ايه، مش عارفه اسمها ايه، كليم. في منهم 3 شبه بعض، بعملهم على طول بديل بتاعه المطبخ. خلاص بس كده، وده كده هيبقى الشكل النهائي بتاعي اهو. لو عجبك بقى الفيديو، حسيتي انك كده اتحمستي وهتقومي تنضفي زي حالاتي وتتعبي زي حالاتي برضو لحد ما يبان لك صاحب ما تنسيش بقى ايه، تحطي لايك حلو، كومنت لذيذ، سلام لو مشاركة، ويا سلام يا سلام لو لسه مش مشتركة اعملي سبسكرايب. تمام، يلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وسي يو في فيديو جديد وروتين قوي جدا جدا جدا. بحبكم في الله، باي باي.